أكتر شنطة كروشيه ترند الفترة دي تصميم مستوحى من زارا، والنتيجة بجد مبهرة. الشنطة كمان حجمها واسع من جوه. هنعرف كده مع بعض ايه الخطوات اللي تخليها تطلع معاكي بنفس النتيجة المبهرة دي. فيلا كده بينا نبدأ على خطوات العمل. الشنطة اللي احنا هننفذها النهاردة مع بعض بتحتاج 5 وحدات بالشكل ده. واهم حاجه في شغل الواحده علشان تطلع معانا مظبوطه لازم يكون مقاس الابره كبير. يعني انا هنا خيط مكرميه قطن بيور. كنا بنستخدم معاه ابره مقاس 3 او 3 ونص، لا احنا هنستخدم ابره مقاس رقم 4 علشان الشغل بتاعنا يطلع مفرود ومش مقوس مننا. هنبدا نعمل دايره سحريه بالشكل ده، وبثبت ايدي هنا كده وببدا ادخل سن الابره جوه الدايره، وهسحب بيها الخيط الطويل وارفعه لفوق بالشكل ده واثبت ايدي هنا كده. هبدأ أرفع الخيط الطويل ده وامسك الدايرة من هنا كده وابدأ ارتفع سلسلة، وجوه الدايرة هشتغل 8 غرز حشو. واحنا بنشد طرف الخيط القصير ده ما نقفلش الدايرة قوي دلوقتي علشان غرز الحشو ما تضيقش مننا. هنبدأ نيجي كده في أول غرزة ونشتغل غرزتين حشو. غرزة الحشو الأولى دي هنعلمها علشان نكون عارفين فين بداية السطر التاني. في نفس المكان هشتغل كمان غرزة حشو، يعني احنا هنشتغل فوق كل غرزة تزايد غرزتين في نفس المكان، يعني ال8 غرز هيكونوا 16 غرزة. كده خلاص خلصنا السطر التاني. مجموع غرز الحشو معايا هنا 16 غرزة حشو. هنشد بقى طرف الخيط القصير ده وهنبدأ نيجي في أول غرزة هنا ونقفل بغرزة منزلقة. هنرتفع سلسلة وهنقطع الخيط. أهم حاجة في شغل الوحدات إن احنا لازم ننظف الخيط، وخصوصا خيط البداية ده كويس جدا تحت الغرز علشان مع الاستعمال ما يفكش مننا. هنبدأ دلوقتي نغير اللون، بندخل في أي غرزة تحت الحلقتين، نبدأ نسحب الخيط ونرتفع 3 سلاسل، 1 2 3. في نفس المكان هشتغل كمان عمودين، هنلف الخيط كده على الإبرة وندخل نشتغل عمود، وفي نفس المكان بنشتغل كمان عمود. هنرتفع سلسلة نتخطى مكانها غرزة تحت، وفي اللي بعدها نشتغل 3 عمود. اشتغلنا 3 عمود، نرتفع سلسلة نتخطى مكانها غرزة تحت، وفي اللي بعدها نشتغل 3 عمود. بنكرر كده لحد ما نوصل لآخر غرزة في السطر. بنشتغل 3 عمود، نرتفع سلسلة نتخطى غرزة تحت، وفي اللي بعدها نشتغل 3 عمود. اهم حاجه ما ننساش ارتفاع السلاسل. كده خلاص اشتغلت 3 عمود، ارتفعت سلسلة هتخطى مكانها غرزة تحت. شايفين دي كده غرزة المنزلقة اللي احنا كنا قفلنا فيها السطر بتاعنا. هدخل كده تحتها واشتغل 3 عمود. قبل ما نقفل السطر بتاعنا، احنا اخر السطر بيبقى معانا غرزة، هنرتفع سلسلة. اهم حاجة ما ننساش ارتفاع السلاسل اللي بيكون في نهاية السطر. هنيجي كده في السلسلة رقم 3 ونقفل بغرزة منزلقة. هنرتفع سلسلة وهنطلع بالخيط ده كده شوية ونجيبه بالشكل ده قدام الشغل كده. وهنبدأ دلوقتي نغير اللون. انا عندي الخيط ده رفيع قوي فهشتغل على فتلتين. احنا كنا بنتخطى هنا غرزة مش كده، هندخل بسن الإبرة بالشكل ده كده
ونطلع من هنا كده. يعني احنا هنشتغل من وش الشغل. هنبدأ نسحب الخيط، هثبته بايدي بالشكل ده وابدأ اسحبه من تحت الحلقة دي وارتفع 3 سلسلة، 1 2 3 كده بمثابة عمود. هرتفع كمان 3 سلسلة، 1 2 3. هنلف الخيط على الإبرة ونروح للغرزة اللي احنا كنا بنتخطاها. هدخل بالشكل ده، هلف الخيط على الإبرة واشتغل غرزة عمود. خدوا بالكم الخيط كله على وش الشغل، يعني ما بشتغلش من الظهر خالص. هنرتفع 3 سلسلة، 1 2 3. يعني أنا ارتفاع السلاسل في السطر ده بين الغرزة والغرزة 3 سلاسل. حاجة مهمة قوي إنه الخيط ده لازم يكون قدامي كده في وش الشغل، تمام؟ علشان لما نيجي نشتغل بيه السطر اللي بعده. هنلف الخيط على الإبرة ونروح للغرزة اللي احنا كنا بنتخطاها. بطلع برضو بالشكل ده واشتغل غرزة عمود ونرتفع 3 سلسلة، 1 2 3. ونروح للغرزة اللي احنا كنا بنتخطاها اهي. بطلع بسن الإبرة بالشكل ده واشتغل غرزة عمود وارتفع 3 سلسلة وابدأ اكرر كده لحد ما اوصل لاخر السطر. كده خلاص وصلنا لاخر السطر بعد ما اشتغلت اخر عمود. اهم حاجة ما ننساش ارتفاع السلاسل قبل ما نقفل السطر بتاعنا. هنيجي كده في السلسلة الثالثة ونقفل بغرزة منزلقة ونرتفع سلسلة ونرتفع بالحلقة دي كده شوية بالشكل ده. هنبدأ دلوقتي نشتغل بالخيط ده. هندخل كده الإبرة، احنا هنا كنا ارتفعنا سلسلة، هنرتفع كمان سلسلتين بمثابة عمود. هنيجي في نفس الغرزة، احنا عندنا هنا 3 عمود مش كده؟ ارتفعنا 3 سلاسل بمثابة عمود. هنلف الخيط على الإبرة وفي نفس الغرزة دي هنشتغل كمان عمود، وعندي كمان لسه عمودين هشتغل فوق كل عمود غرزة عمود واحدة. هنرتفع سلسلتين، هنروح لل3 عمود دول، هنلف الخيط كده على الإبرة وفي أول غرزة هنشتغل غرزة عمود. شايفين أنا بدخل إزاي بسن الإبرة؟ ماليش دعوة بالخيط اللي لونه موف ده. هلف الخيط على الإبرة واشتغل غرزة عمود. دايما باقي السطر بتاعنا هيكون التزايد في الغرزة التانية. أول غرزة كنا اشتغلنا التزايد في أول غرزة فوق العمود الأول، تمام؟ بعد كده التزايد بتاعي هيكون في العمود التاني. هنلف الخيط على الإبرة وفوق العمود التاني هنشتغل تزايد غرزتين عمود في نفس المكان. أدي أول عمود وده تاني عمود في نفس المكان. عندي كمان عمود هشتغل فوقه عمود واحد ونرتفع سلسلتين. هنلف الخيط على الإبرة، عندي هنا 3 عمود. الأول هشتغل فوقه عمود واحد، العمود التاني هنشتغل تزايد عمودين في نفس المكان، والعمود الأخير بشتغل فوقه عمود واحد. أهم حاجة ما ننساش ارتفاع السلسلتين، ونبدأ نكرر بنفس الطريقة لحد ما نوصل لآخر السطر. عندي 3 عمود هشتغل فوق العمود الأول عمود واحد، التاني تزايد عمودين في نفس المكان، والعمود التالت هنشتغل فوقه عمود واحد بس. أهم حاجة ما ننساش ارتفاع السلسلتين، ونبدأ نكمل لحد ما نخلص باقي السطر بتاعنا. أهم حاجة واحنا شغالين بنكمل السطر بتاعنا، الخيط اللي احنا كنا بنشتغل فيه في السطر اللي قبله أهم حاجة يكون على وش الشغل بالشكل ده، يعني ما كملش الشغل والخيط ده ورا كده، لأني هضطر إن أنا أفك وأجيبه تاني على وش الشغل.
فوق العمود التالت عمود واحد. واهم حاجة قبل ما نقفل السطر ما ننساش ارتفاع السلسلتين. هنيجي في ارتفاع السلاسل في السلسلة التالتة ونقفل بغرزة منزلقة. هنرتفع سلسلة ونرتفع بالحلقة دي كده شوية، وبرضو الخيط نسيبه على وش الشغل بالشكل ده. هنبدأ دلوقتي نشتغل بالخيط ده. احنا ارتفعنا سلسلة، هنرتفع كمان سلسلتين، وفي نفس المكان هشتغل كمان عمود. شايفين بدخل بسن الإبرة فين؟ بالشكل ده، والسلاسل دي ورا الإبرة ماليش دعوة بيها خالص. هبدأ أسحب الخيط واشتغل غرزة عمود. أنا عندي هنا 4 عمود، يبقى هرتفع 4 سلسلة، 1 2 3 4، وهروح للعمود اللي بعده هشتغل فوقه 2 عمود. احنا معانا هنا ارتفاع السلاسل بمثابة عمود واشتغلنا كمان عمود، يبقى احنا هنشتغل فوق العمود تزايد عمودين في نفس المكان. ادي اول عمود وادي تاني عمود. هنرتفع 4 سلسلة، 1 2 3 4. اهم حاجة الخيط ده ما يرجعش مني لورا كده، اجيبه لقدام واكمل الشغل بتاعي. هلف الخيط على الابرة واروح للعمود ده اشتغل فوقه عمودين. اول عمود وادي تاني عمود في نفس المكان، ونرتفع 4 سلسلة، ونبدأ نشتغل فوق كل عمود عمودين. واهم حاجة ما بين العمود والتاني بنرتفع 4 سلسلة. هخلص كده لحد ما اوصل لاخر السطر. كده وصلنا لاخر عمود، هنشتغل فوقه تزايد. اهم حاجة قبل ما نقفل السطر بتاعنا ما ننساش ارتفاع ال4 سلسلة، 1 2 3 4، ونبدأ نيجي في ارتفاع السلاسل في السلسلة التالتة ونقفل بغرزة منزلقة. نرتفع سلسلة وبرضو نرتفع بالحلقة دي كده شوية، واجيب الخيط على وش الشغل بالشكل ده. هنبدأ دلوقتي نشتغل بالخيط التاني. هنا كنا ارتفعنا سلسلة، هنرتفع كمان سلسلتين، وفي نفس الغرزة هنشتغل كمان عمود. يعني أول غرزة اشتغلنا فوقها تزايد، العمود التاني هنشتغل غرزة عمود واحدة، العمود اللي بعده عمود واحد، والعمود اللي بعده عمود واحد. السطر اللي فات كان 4 عمود، السطر ده معايا 5 عمود. هنرتفع 3 سلسلة، 1 2 3. هنروح للمجموعة اللي بعدها، فوق أول عمود هشتغل عمود واحد، العمود التاني هنشتغل تزايد. ادي تاني عمود في نفس المكان. يبقى من المجموعة التانية التزايد بتاعنا بيكون في العمود التاني. عندي لسه عمودين، بشتغل فوق كل عمود عمود واحد. نرتفع 3 سلسلة، 1 2 3. نروح للمجموعة اللي بعدها، فوق أول عمود أشتغل عمود واحد، العمود التاني بنشتغل تزايد عمودين في نفس المكان. لسه عندي عمودين، بشتغل فوق كل عمود عمود واحد. أهم حاجة ما ننساش ارتفاع 3 سلسلة، وبنكمل كده بنفس الطريقة لحد ما نوصل لآخر السطر. أهم حاجة إن الخيط ده أخليه دايما على وش الشغل بالشكل ده. كده خلاص وصلنا لآخر السطر. بعد ما خلصنا آخر مجموعة أهم حاجة ما ننساش ارتفاع ال3 سلسلة. هنبدأ نيجي في ارتفاع 3 سلسلة، هنيجي كده في السلسلة التالتة ونقفل بغرزة منزلقة. في نفس المكان هنشتغل غرزة حشو. احنا هنا كان معانا 5 عمود، فوق أول عمود هنشتغل غرزة حشو، وآخر عمود هنشتغل غرزة حشو،
والعمود رقم 3 هنشتغل فوقه غرزة مروحة مكونة من 5 عمود. آخر عمود يعني هنتخطى عمود، وفي العمود اللي بعده اللي هو آخر عمود هنشتغل غرزة حشو. هنرتفع 3 سلسلة ونروح للمجموعة اللي بعدها. فوق أول عمود هنشتغل غرزة حشو، والعمود التالت هنشتغل فوقه غرزة مروحة مكونة من 5 عمود. وآخر عمود بنشتغل فوقه غرزة حشو بالشكل ده. بنبدأ نكرر، نرتفع 3 سلسلة فوق أول عمود من ال5 عمود بنشتغل غرزة حشو، العمود التالت بنشتغل غرزة مروحة، 5 عمود في نفس المكان، وآخر عمود في المجموعة بنشتغل فوقه غرزة حشو ونرتفع 3 سلسلة، ونبدأ نكرر بنفس الطريقة لحد ما نوصل لآخر السطر. كده خلاص وصلنا لآخر السطر. قبل ما نقفل السطر بتاعنا أهم حاجة برضو ما ننساش إن احنا نرتفع 3 سلسلة. هنبدأ نيجي فوق غرزة الحشو هنا ونقفل بغرزة منزلقة. هنرتفع سلسلة وهنا هنبدأ نقطع الخيط. الوحدة دي كده وزنها 34 جرام. هنبدأ دلوقتي نشتغل بالخيط ده. هنا كنا ارتفعنا سلسلة، هنرتفع كمان سلسلتين، وفي نفس المكان هشتغل كمان عمود. هنلف الخيط على الإبرة ونيجي في العمود اللي بعده نشتغل غرزة عمود، بس مش هنقفلها للآخر، هنطلع من حلقتين 2، بيتبقى عندي حلقتين على الإبرة. شايفين غرزة الحشو اللي احنا كنا بنشتغلها دي؟ هدخل فيها كده وهسحب الخيط، والحلقة دي هطلع بيها من الحلقتين دول بالشكل ده. هنلف الخيط على الإبرة. احنا كنا ورا بنشتغل بالخيط اللي لونه موف ده 4 سلسلة. فوق ال4 سلسلة دول هندخل كده في الفراغ بتاعها ونشتغل 5 عمود. ادي 1 2 3 4 5. هنروح للمجموعة اللي بعدها، هنلف الخيط على الإبرة. شايفين احنا اشتغلنا مرة على وش الشغل ومرة على ظهر الشغل، هنرجع تاني نشتغل على وش الشغل. هنلف الخيط على الإبرة كده ونيجي فوق العمودين دول. فوق أول عمود هنشتغل تزايد، يعني عمودين في نفس المكان. ادي أول عمود، ادي تاني عمود في نفس المكان. هلف الخيط على الإبرة واجي كده فوق العمود اللي بعده ده اشتغل عمود بس مش بقفله للآخر. بروح لغرزة الحشو دي، هدخل كده هسحب الخيط واطلع كمان من الحلقتين اللي على الإبرة. نبدأ نلف الخيط على الإبرة. شايفين غرزة المروحة دي؟ وراها كده أو تحتها هنلاقي ال4 سلسلة، هنبدأ نشتغل فوقها 5 عمود، أو في الفراغ بتاعها 5 عمود. أهم حاجة نتأكد من عدد الغرز بتاعتنا. كده خلصنا ال5 عمود. هنبدأ نشتغل دلوقتي على وش الشغل. عندي العمودين دول، فوق أول عمود هنشتغل تزايد، ادي 1 2 في نفس المكان، والعمود التالت باخده مع غرزة الحشو. هنلف الخيط على الإبرة
ونسحب الخيط، نطلع من حلقتين 2 بس. ابدأ اروح لغرزة الحشو، هدخل تحت الحلقتين اسحب الخيط واطلع كمان من الحلقتين اللي على الابرة بالشكل ده. بنبدأ نكرر لحد ما نوصل لاخر السطر. تحت المروحة دي بيكون معايا 4 سلسلة بشتغل فيهم 5 عمود. خلصنا ال5 عمود، هنيجي للعمودين اللي قدام دول، هنلف الخيط واول عمود بيكون تزايد، اتنين في نفس المكان. العمود اللي بعده هشتغل عمود بس مش بقفله للاخر، بقى معايا حلقتين واروح لغرزة الحشو اسحب الخيط واطلع كمان من الحلقتين اللي على الابرة. بنبدأ نكرر لحد ما نوصل لاخر السطر. كده خلاص وصلنا لاخر مجموعة. هنبدأ نيجي دلوقتي في ارتفاع السلاسل في السلسلة الثالثة ونقفل بغرزة منزلقة. هنرتفع 1 2 3 وهنيجي في العمود التاني هنشتغل 5 عمود في نفس المكان. احنا كان معانا 3 عمود، اشتغلنا فوق اول عمود غرزة عمود واحدة او ارتفاع السلاسل بمثابة عمود. العمود التاني اشتغلنا فوقها غرزة مروحة مكونة من 5 عمود، والعمود الاخير هنشتغل فوقه غرزة عمود. الغرزة اللي بعدها هنشتغل غرزة نص عمود. هنبدأ دلوقتي نشتغل فوق 11 غرزة 11 غرزة حشو. ادي 1 11. احنا كده هنبدأ نحول الدايرة لمربع. كده اشتغلنا 11 غرزة حشو، الغرزة اللي بعدها هتكون غرزة نص عمود. كده وصلنا لل3 عمود، هنيجي فوق أول عمود هنشتغل غرزة عمود واحدة. العمود التاني بنشتغل فوقه 5 عمود. العمود اللي بعده بشتغل غرزة عمود. الغرزة اللي بعدها هنبدأ نشتغل نص عمود. هنكرر دلوقتي اللي احنا عملناه بعد ما اشتغلنا غرزة المروحة اللي هنا، اشتغلنا عمود نص عمود وبدأنا نشتغل 11 غرزة حشو. هنبدأ نكرر هنا بعد غرزة المروحة اشتغلنا غرزة عمود نص عمود، هنبدأ بقى دلوقتي نشتغل 11 غرزة حشو. حداشر. خلصنا 11 غرزة حشو، يبقى اللي بعدها نص عمود. كده وصلنا لل3 عمود. أول عمود هشتغل غرزة عمود واحدة. العمود التاني هنشتغل غرزة مروحة عبارة عن 5 عمود. الغرزة اللي بعدها غرزة عمود. الغرزة اللي بعدها غرزة نص عمود. دلوقتي هنبدأ نشتغل 11 غرزة حشو. اشتغلنا 11 غرزة حشو، الغرزة اللي بعدها هتكون غرزة نص عمود. كده وصلنا لل3 عمود. هنبدأ نكرر فوق أول عمود عمود، والتاني هنشتغل غرزة مروحة، والتالت هنشتغل غرزة عمود، والغرزة اللي بعدها نص عمود، ونبدأ نكمل 11 غرزة حشو. هخلص كده وبعدين نرجع علشان نكمل مع بعض.
11. واخر غرزة هتكون غرزة نص عمود. هنبدأ نيجي كده في ارتفاع 3 سلسلة وهنقفل بغرزة منزلقة. هنرتفع سلسلة وفي نفس الغرزة هنشتغل غرزة حشو. احنا كان عندنا هنا كده 5 عمود مش كده؟ 1 2 3. في الغرزة التالتة دي هنحط كده فيها الماركر. الغرزة اللي بعدها هنشتغل غرزة حشو. الغرزة اللي بعدها حشو. هنيجي في العمود التالت ده من غرزة المروحة هنشتغل فيه 3 غرز حشو. 1 2. والغرزة التانية دي برضو هنعلمها بالماركر في نفس المكان كمان غرزة. يبقى احنا اشتغلنا الغرزة دي تزايد 3 غرز حشو في نفس المكان. هنبدأ نكمل غرز حشو لحد ما نيجي للزاوية هنا اللي هي ال5 عمود. عندي 1 2 وفي العمود التالت هنحط الماركر. هنيجي في ال5 عمود اللي هنا في العمود التالت 1 2 3 وهنحط الماركر. آخر وحدة معانا أو آخر مجموعة معانا 1 2 3. يبقى دي الزوايا بتاعتي. هنبدأ نشتغل غرز حشو لحد ما نوصل للماركر هنا. كده وصلنا للغرزة اللي فيها الماركر. هنبدأ برضو نشتغل تزايد 3 غرز حشو في نفس المكان. والغرزة التانية من ال3 غرز دول برضو نحط فيها الماركر. نبدأ نكمل غرز حشو لحد ما نوصل للماركر هنا. كده وصلنا للغرزة اللي في الزاوية. هنبدأ برضو نشتغل 3 غرز حشو في نفس المكان وبنعلم الغرزة التانية من ال3 غرز. بنبدأ نكمل غرز حشو لحد ما نوصل للماركر اللي في الزاوية التانية. كده وصلنا لآخر زاوية. نشتغل برضو تزايد ونعلم الغرزة التانية 3 غرز في نفس المكان. ونبدأ نكمل غرز حشو لحد ما نوصل لبداية السطر. هنبدأ نيجي في أول غرزة حشو هنقفل بغرزة منزلقة. هنرتفع سلسلة وفي نفس المكان هنشتغل حشو. هنبدأ نشتغل دلوقتي فوق كل غرزة غرزة حشو ما عدا الغرزة اللي في الزاوية هنا أو اللي فيها الماركر هنا هشتغل برضو فيها تزايد 3 غرز حشو في نفس المكان. خلصنا التزايد هنبدأ نكمل فوق كل غرزة غرزة حشو واحدة لحد ما نوصل للماركر هنا. نشتغل برضو 3 غرز حشو في نفس المكان. نكمل غرز حشو لحد ما نوصل للزاوية هنا. نبدأ نشتغل التزايد بتاعنا 3 غرز حشو في نفس المكان لحد ما نوصل لنهاية السطر. هخلص بقى كده السطر ده وبعدين نرجع علشان نكمل مع بعض. كده خلاص بعد ما وصلت لآخر السطر هنا كمان قطعت الخيط. هنبدأ ننهي السطر بإبرة التنظيف. هنبدأ نيجي تحت أول غرزة تحت الحلقتين ونرجع ندخل تاني من نفس المكان اللي طالع منه الخيط وبناخد كمان الحلقة اللي بتكون تحته دي. ونبدأ ننظف الخيط ونثبته تحت الغرز. هناخد بقى المقاس النهائي للوحدة بتاعتنا. يعني داخلة على 19 سنتي. أنا هنا اشتغلت 5 وحدات بنفس الطريقة. هنبدأ بقى دلوقتي نجمعهم مع بعض. احنا كنا هنا بنشتغل 3 غرز حشو في نفس المكان مش كده؟ عندي 3 غرز اهو. هندخل في الغرزة اللي في النص في الحلقة الخلفية كده بالشكل ده. يبقى احنا عندنا 3 غرز حشو بندخل في الغرزة اللي في النص هنا بس في الحلقة الخلفية. تمام. وهنا برضو عندي 3 غرز هندخل اهي 3 غرز 1 2 3 اللي كانوا في نفس المكان. هندخل في الحلقة الخلفية بالشكل ده ونيجي برضو في ال3 غرز اللي كانوا هنا اهي هندخل بالشكل ده.
هنبدأ نسحب الخيط، نطلع من الحلقة دي ومن الحلقة كمان دي. يبقى احنا بنبدأ نجمع من الزاوية. هندخل في الغرزة اللي بعدها في الحلقة الخلفية والحلقة الأمامية للغرزة اللي قصادها. هلف الخيط على الإبرة، أطلع من الحلقة دي الحلقة دي والحلقة كمان اللي على الإبرة. يبقى أنا باخد الحلقة دي مع الحلقة دي، بندخل بالشكل ده، بندخل هنا كده وبدخل في الحلقة الأمامية للغرزة اللي قصادها. يعني باخد الحلقتين اللي جوه قصاد بعض دول، بس طريقة الدخلة بتاعة الإبرة بدخل كده واخد الحلقة اللي قصادها بالشكل ده. تمام. يبقى هاخد الحلقة دي مع الغرزة اللي قصادها، هاخد لفة بالخيط واطلع من هنا والحلقة دي والحلقة كمان اللي على الإبرة. ببدأ اخد كده كل غرزة قصاد التانية. ما نوصل للزاوية التانية اللي هنا كده. وصلنا للغرزة اللي في الزاوية. احنا كان عندنا هنا 3 غرز وبرضو هنا 3 غرز. باخد الغرزة اللي في النص مع الغرزة اللي في النص، ده كده بيكون آخر التجميع بتاعنا. تمام. الغرزة اللي بتكون في الزاوية بالشكل ده. هنا هنقطع الخيط ونبدأ ان احنا ننضفه تحت الغرز كده. خلاص بعد ما جمعت كل الأجزاء مع بعضها واديتها كوية خفيفة كده على الظهر بمكوة البخار، هنبدأ كده نجمع. أنا كده جمعت 1 2 3 4. تمام. هبدأ بقى أقفل ال4 دول مع بعض بنفس الطريقة بالظبط اللي احنا كنا بنجمعها مع بعض. هنبدأ نيجي في الغرزة اللي في الزاوية مع الغرزة اللي في الزاوية، في الغرزة اللي في الزاوية برضو هنا، ونسحب الخيط ونبدأ برضو ناخد كل غرزة قصاد التانية بغرزة منزلقة. دلوقتي نجمع جزء القاعدة مع جسم الشنطة. هنبدأ ناخد، شايفين الزاوية اللي احنا اشتغلنا فيها مع بعض دي وجمعناهم مع بعض، هنبدأ ناخدها مع الزاوية اللي هنا. عندي 3 غرز في نفس المكان، يبقى احنا هناخد الغرزة اللي في النص دي. هبدأ اسحب الخيط واطلع من كل الحلقات مرة واحدة بالشكل ده، ونبدأ ناخد برضو كل غرزة قصاد التانية. هكمل كده لحد ما اوصل للزاوية التانية هنا. وصلنا للزاوية اللي هنا، هبدأ اخد الغرزة دي مع دي مع الغرزة اللي في الزاوية هنا. تاني بندخل ازاي؟ بدخل هنا وهنا والغرزة اللي في الزاوية هنا. ببدأ اسحب الخيط واطلع من كل الحلقات اللي موجودة على الإبرة، ونبدأ ناخد كل غرزة قصاد التانية بغرزة منزلقة، ونجمع الزوايا برضو بنفس الطريقة لحد ما نوصل لآخر السطر.
كده خلاص وصلنا لاخر القاعدة. انا هنا كده قطعت الخيط وهبدأ ان انا اعديه لجوه كده. هبدأ ان انا اسحب الخيط وهنبدأ نقفل اخر غرزة مع بعضها هنا بإبرة التنظيف. هاجي كده تحت اول غرزة وارجع ادخل تاني من نفس المكان هنا، بس هاخد الخيط لجوه وابدأ ان انا اثبته وانضفه كده تحت الغرز. هنيجي هنا في الغرزة اللي في الزاوية هنا ونسحب الخيط، نرتفع سلسلتين، ونيجي برضو في الغرزة اللي في الزاوية هنا هنلف الخيط على الإبرة ونشتغل نص عمود، ونيجي في أول غرزة هنا نشتغل حشو، وفوق كل غرزة هنشتغل غرزة حشو لحد ما بنوصل للزاوية اللي هنا. كده وصلنا للغرزة اللي في الزاوية هنا، هنبدأ نلف الخيط على الإبرة ونشتغل غرزة نص عمود. الغرزة اللي بعدها هنا برضو هلف الخيط على الإبرة ونشتغل غرزة نص عمود، ونبدأ نكمل غرز حشو ونشتغل بنفس الطريقة في الزوايا دي لحد ما نوصل لنهاية السطر. كده وصلنا لآخر السطر. هنبدأ نيجي كده في السلسلة التانية ونبدأ نقفل بغرزة منزلقة، هنرتفع سلسلة وفي نفس المكان هنبدأ نشتغل غرزة حشو، وهنبدأ نشتغل سطر كامل من غرزة الحشو. هخلص كده السطر ده كمان وبعدين نرجع علشان نكمل مع بعض. كده خلاص وصلنا لآخر السطر. هنبدأ بقى ننهي السطر بتاعنا بإبرة التنظيف. هبدأ اجي تحت اول غرزة وارجع ادخل تاني من نفس المكان اللي كان طالع منه الخيط، ونبدأ ننظف الخيط ونثبته كده تحت الغرز. دلوقتي بقى هنبدأ نعمل ايد الشنطة. انا هسيب مسافة كده علشان نبدأ نخيطها في الشنطة. هنعمل عقدة بداية وهرتفع 4 سلاسل، 1 2 3 4. هرتفع كمان سلسلة وهنبدأ نشتغل غرز حشو. فوق كل غرزة كده هنشتغل غرزة حشو ونبدأ نرتفع سلسلة ونرتفع كده عدد من السطور من غرزة الحشو، وبعدين نرجع علشان نكمل مع بعض. كده انا هنا ارتفعت 72 سطر، وبرضو سبت في الناحية التانية مسافة كده من الخيط علشان نبدأ نخيط اليد في الشنطة. بس قبل ما نخيطها هنا هنبدأ نجيب مسافة كده من الخيط مع إبرة التنظيف. هنيجي من تحت هنا ونبدأ ندخل الخيط ونثبته كده قبل ما نخيط طرفين الايد في بعض، يعني احنا هنتني اليد بالشكل ده ونبدأ نخيطها. نفس عدد السطور اللي هنسيبها هنا بنسيبها على الناحية التانية. انا هسيب 4 سطور وهبدأ من السطر الخامس. كده 2 4 5. ببدأ اخد السطر ده مع السطر ده، بتنيهم كده وببدأ اخدهم قصاد بعض.
بنبدأ نمشي كده بنفس الطريقة لحد ما نوصل لآخر 4 سطور في الناحية التانية هنا. دلوقتي بقى هنبدأ نثبت اليد في الشنطة برضو بإبرة التنظيف. ثبت الناحية دي بالشكل ده، ده بيكون شكلها. هبدأ ان انا احط اليد على نفس الخط ده كده في النص بين هنا وبين هنا. هبدأ اثبت اليد هنا بالشكل ده. هنا علشان اللون ده غير اللون ده فمش هينفع ان انا اخيط بغرز ادخل واخرج في الشنطة، فهنخيطها كده من تحت الاول بالشكل ده. باخد حلقة من الغرزة هنا كده بالشكل ده، واخد حلقة من هنا. ده كده شكل شنطتنا بعد ما خلصت. ما تنسوش كده تشاركوني رأيكم في التعليقات، ولايك وشير كده مع الأصحاب، ولو لسه مش مشتركين يسعدني طبعا انضمامكم للقناة. أشوفكم كده على خير في فيديو جديد إن شاء الله. باي باي.